بطبيعة الحال دابا كيتعرض الجزء الثالث. الحمد لله الأصداء زوينة. نال ان غران سوكسي الحمد لله من طرف الناس المشاهدين. عجبهم سورتو ان هذا الجزء الثالث، والناس بزاف كانوا متخوفين ان لا سيري طوال وتبسال وما يبقاش فيها، يعني يبقاو مجرجرين. مي الحمد لله الناس عجبهم الاحداث، لان احداث جديده وما كانوش كينتظروها. دونك الحمد لله استطاع المسلسل مازال يعني ياخذ الاهتمام ديال الناس، ويتبعوا معنا عاوتاني يتبعوا معنا المشاهدين ليستوار اللي غادا، لان الحمد لله كاين احداث وعجباتهم الحمد لله. هو التخوف ديال اي مسلسل اللي كيدوزوا فيه الاجزاء بزاف وكيكون ان ريسك، ولكن الحمد لله بالنسبه ليا وكنظن بالنسبه لجميع الممثلين ديال سلامات كان عندنا الثقه في سي هشام الجباري اللي هو اللي كتب السيناريو، والحمد لله عندنا فيه ثقه. دونك عارفين ما غاديش يخيب الامل ديالنا، ودونك خدمنا بدون نهائيا بدون تخوف. دونك وكان عندنا فيه الثقه الكامله، وداكشي ما اللي تاح لنا الفرصه باش نخدموا بطريقه يعني ناتوريل وترانكيل، لان ما كناش شاكين ان هذا المسلسل يقدر يتحط في هذه لا سيتوياسيون هذه. كاين شي شبه، ولكن شخصية رقية بعيدة كل البعد على شخصية مبتسم. أوجه الاختلاف أوجه شبه. أولا أوجه شبه بيان سور كأم كتخاف على ولادها، كتبغي ولادها، بعض خطرات كتفوت داك لو نيفو ديال هذاك كأم، وكتبغي entre parenthèses تسيطر عليهم، ولكن من نطاق الحب يعني وبنطاق الخوف، وهذا هادو يمكن أوجه الشبه. الاختلاف أن رقية برجوازية بزاف و ما كتبغيش يعني شويه ماشي متكبره، ولكن برجوازيه بزاف وبعيده على الناس يعني العاديين والناس ديال الشعب، وهذا اللي هو ماشي نهائيا ماشي هو لو كا بالنسبه لي انايا. كاين واحد المثل اللي هو كونكري في ديك لا سيكونس ديال السبوع ديال التقليه ديال الهرقمه كيف ما كيسميوها مختلف المغاربه. رقيه ما كتحملهاش، وهذا وانا كنحماق عليها. انا كنحماق على هذاك لو بلا وكيعجبني بزاف، وكتصوبوا لي ماما وكناكلوه في العائله في بزاف المناسبات. دونك انا نهائيا ماشي بحال رقيه، ووصلت كاع الناس اللي كيقولوا لي في لي ريزو سوسيو غير دوقي راه زوينه، ما تكونيش بحال هكاك، غير جربي. دونك سي مينيون حيت الناس تقوا في داك البيرسوناج. دونك انا جيتهم رقيه تماما، وما كيديروش الفرق ما بيني وبين رقيه. مع تقريبا كل شيء دايرين ان جروب واتساب وكنهضروا وكنصيفطوا فيه لي غومارك ديالنا. كنقولوا تا دي شوز بيرسونيل، كنباركوا لبعضياتنا، كنشجعوا بعضياتنا باش كيدوز شي مسلسل الا كان داس فيه شي ممثل ولا شي سيكونس دازت شويه خارجه على العاده، وهذا يعني كنشجعوا ما بيناتنا. bien sûr on félicite et on remercie le réalisateur ou la production وكل شي الناس اللي ما كنهضرش عليهم بزاف malheureusement اللي هما وراء الاضواء، ليكيب تكنيك كلها اللي هي دارت واحد المجهود كبير بزاف. اي دونك كما قلت لك الحمد لله سي ان ترافاي دو جروب، و بيان سور كنبقينا اون كونتاكت، لان كما قلت لك الاجواء كانت زوينه بزاف، وكانت سن ما فيهاش ماشي حاجه اللي تبقى عندك فيها يعني شي سوفني خايب ولا شي حاجه. الحمد لله.
سي فري انا عندي واحد ليكسبيريونس شويه اوريجينال. بديت بعروض الازياء كعارضه ازياء في واحد الوقت اللي ما كانوش عروض الازياء بزاف وما كانوش لي ريزو سوسيو. والحمد لله قدرت نوع لي زيكسبيريونس ديالتي ديما باش ديما كناخذ الاحتياطات ديالي باش ما نحطش رجلي في شي حاجه اللي يقدروا الناس يقولوا علاش دارت هذه وما جاتش معها دير هذه وهذا. دونك هذا اختيار ديالي ان باش المسيره ديالي تكون منوعه ونجرب ندير التجارب كثيره، لان الواحد الا ما جربش حاجه ما يمكنش يحكم عليها من بعيد تكون عنده فكره على هذاك الميدان الا ما جربوش ولا ما اكتشفوش. لي ريزو سوسيو دابا عندهم لي زافونتاج ديالهم ولي زانكونفينيون ديالهم. لي زافونتاج على ان هما كونتريرمون فاش بديت كيسهلوا عليك بزاف الامور، وهذا هو لو غران افونتاج ديال لي ريزو سوسيو. الا بغيتي شي حاجه ديريكتومون كتدخلي كطابيها كتلقايها، اسكو نيتي با لو كا افون. ولكن malheureusement لو كوتي نيجاتيف على انه سو ني با ماشي بالضروري يكون عندك واحد لو سافوار فير ولا واحد ليكسبيريونس ولا واحد شي حاجه تبارطاجيها مع الاخرين باش تطلعي في لي ريزو سوسيو. كاينين بزاف الناس كيديروا تو اي نابورت كوا. بون انا جو جوج بيرسون ايفيدامون. انا بيرسونيلمون جو بريفير لا qualité à la quantité. زعما ماشي بالضروره لوبجيكتيف ديالي هو يكون عندي دي مليون. évidemment الا كانوا عندي مليون je vais pas cracher dessus، ولكن هذاك هو ماشي لوبجيكتيف ديالي الاول. نو بالعكس انا كاين دي ميساج ديغيغ كاع الناس يقدروا يتصوروا ان كنشد وكنحط لي فوتو ديالي، ولكن انا من المشجعات الكبار ديال حريه المراه وديال المراه تكون انديبوندونت ودير داكشي اللي مقتنعه به هي. اولا الا كانت امراه مقتنعه بشي حاجه والا سوم، اي واحد مقتنع بشي حاجه خصو يديرها، بما انه ما كينقصش من شي حد اخر، ما كيضرش شي حد اخر. دونك ما كنشوفش شنو هو المشكل. جو سيكو بزاف الناس ما غيكونوش صافقين معايا، ولكن عاوتاني اونكور اون فوا هذه حريه شخصيه اللي ما كنقيسش حريه شي حد اخر. و اونكور اون فوا سي مو بروفيل، و بزاف لي بروفيل تنايا كيديرونجيوني ما كنتبعهمش. ما غاديش ندخل البروفيل اللي كيديرونجيني ونبدا نهضر مع دوك الناس نقول لهم ما ديروش داكشي اللي انا ما عاجبنيش. اصلا ما خصكش تتبع شي بروفيل اللي ما عاجبكش ولا ما متفقش معاه، ولا تقدر بيان سور اونكور اون فوا حريه ما تكونش متفق معايا، وانكور اون فوا حريه ما تكونش داكور مع كاع داكشي اللي كنديرو. ولكن اللي ماشي هي حريه انك تدخل البروفيل ديالي وحيت انت ماشي داكور مع شي حاجه تقول شي حاجه اللي هي نيجاتيف. سا هادي سي دو لاغريسيفيتي. دونك هذاك لي بروفيل اللي الحمد لله بالنسبه لي انا قلال بزاف، دونك سا مانتيريس با في لو بروفيل ديالي. لي جون كي مانتيريس هما لي جون اللي متفقين ومع داكشي اللي كندير. سا فو دير كنشجع حريه المراه في بلاد بحال هذه اللي زوينه، اللي عندها بزاف المستقبل، واللي تبارك الله لي فام داروا بزاف ومازال يقدروا يديروا بزاف الحوايج. جو سوي با en train de dire que toutes les femmes elles doivent se mettre au maillot évidemment, mais chaque femme elle doit faire ce qu'elle veut faire بما ان هي متحمله المسؤوليه وما كتضرش شي حد اخر. هذا هو الميساج اللي كنبغي نوصل. اونكور اون فوا انا ما كنحكمش على الواحد اللي يترشح في السياسه ولا مشى لاي عمل ولا اي ميدان. ما يمكنش تحكم عليه شنو دار في العمل ديالو قبل، لان العمل كيبقى عمل. يقدر يكون رسام، يقدر يكون طبيب، يقدر يكون مهندس، يقدر يكون فنان وترشح للسياسه. علاش يمكن ما كنقولش كاع الفنانين اللي ترشحوا للسياسه هما خاصك تثق بهم، غتثق بالانسان
كانسان ماشي اكس فنان ولا كفنان ولا كطبيب ولا يقدر يكون طبيب يقدر يكون مهندس وما تكونش فيه ثقه مثلا. دونك مو جو بونس ان ما خصش واحد يحكم بطريقه بحال هكذا يكون ان جوجمون شويه عشوائي. يقدر تهتم بداك الشخص اللي ترشح، شوف شنو هو البروغرام ديالو، شوف شنو هي لا بوبولاريتي ديالته، شوف واش هادوك الناس اللي كيتعامل معاهم في خدمته واش هو سيريو، واش هو كيحترم الوقت. دي بيتي ديتاي اللي يقدروا يهضروا لك على الانسان، اللي يقدروا يقولوا لك بزاف على الاكسبيريونس الانسان. دونك باش نجاوب على السؤال ديالك، بالنسبه لي فنان او اي ميدان اخر يقدر يترشح، علاش لا؟ دي مومون يكون عارف اشنو كيدير ويكون عنده ان بروغرام اللي يقدر يكونفانكي به الشعب اللي غيرشحوا. اكسيون شي حاجه دور الحلم ديالي. بون انا جو اون بيرسون تري اكتيف، كنبغي نتحرك، كندير بزاف، جو سي با واش تبعني، كندير بزاف لو سبور، كندير بزاف الرياضه، كنبغي لي تشالنج، كندير ليسكالاد في لي مونتاني اكسيتيرا. دونك الدور الحلم ديالي هو فريمون ان رول داكسيون اللي تكون فيها لاكسيون، تكون فيها الحركه، تكون فيها دونك هذا ما كرهتش. ça serait positif du moment انه ديما يفكروا في شي حاجه اكوتي، لان مالوغوزمون ميدان التمثيل دابا بوحدو ماشي سورتو هنا في المغرب ماشي هو ميدان اللي تقدر تعول عليه 100% وتقدر دير فيه جميع يعني تعول عليه بوحدو malheureusement. Donc l'expérience في التمثيل avec plaisir. Oui, c'est possible, je suis ouverte. انا de toute façon انا كنمشي من باعتبار انه لي زانفون خاصهم هما اللي يختاروا شنو باغيين نديروا في المستقبل، ولكن كيكون ان انكادرمون بالنسبه لي بارون. بيان سور يا ولدك يقول لك ندير شي حاجه اللي خايبه بالنسبه ليه، ما غاديش تقولي لي ولكن نهائيا نمشي من داك النوع ديال لي بارون اللي كنقول لا خاصك تكون داكشي اللي كنعرفوا حنايا يعني مهندس ولا طبيب ولا هذا ولا داكشي الاخر. نو با دو تو، كل حاجه الا كنتي فيها سيريو ولا ملتي عليها ولا عطيتيها وقتها تقدر تنجح. كما قلت لك الرياضه لا ناتور، كنتطلع على ناتور، دونك ما كتكون عندي شي فرصه كنخرج، نمشي نطلع في لي مونطان، كندير ليسكالاد، كندير لا ناتاسيون بزاف، لو فيلو، دونك هادشي كلشي كنديرو. كنرسم واخا دو لابار دو فام كتقول بغيت الحريه، ولكن المطبخ انا كنشوفو على انه هوايه قبل ما تكون اون اوبليغاسيون. كيعجبني بزاف، سا مو ريلاكس وسا مو ديتون. بعض الخطرات يكون عندي شي اوقات كنبغي ندخل الكوزينه ونطيب وندير دي روبا وندير دي ديسير، كيعجبني ندوز الوقت في الكوزينه. ومن الاسرار الاخرين ديال سنة مبتسم واللي كيسولونا اليوم بزاف المشاهدين والناس اللي كيتفاعلوا معايا في لي ريزو هما مي سيكري دو بوتي. اي دونك جي كريي ما بروبر مارك اللي سميتها لي سيكري دو سناء، باش يكون ان بارطاج مع الناس اللي كيهتموا، لان الحمد لله كنحس انهم كيشوفوا فيا واحد المثال. اي دونك جي فولو نعطيهم لي سكري ديالي اترافير اون مارك اللي هي دي برودوي كوزميتيك ناتوريل بيو، اللي كان عزيز عليا بزاف وعزيز على قلبي بزاف، لان كتفكرني في دي مومون اللي كنت كنبارطاجيهم مع غرامير الله يرحمها. كانت كتجلس وكدير واحد الخلطات وكتصوب بالغسول وسترقان وزيت العود وهذا، ودونك ديما كنجلس حداها وكدير ليا وبقيت شاده هاد لي زابيتود من داك الوقت، والحمد لله عطات نتائج. دونك الناس كيقولوا لي كيفاش كديري، ما كيبانش فيك لاج ديالك، زعما سا سو فوا با تي نا با دريد، شعرك زوين اش كديري هذا. دونك هما اللي عطاوني، هما اللي استوحيت منهم هاد ليدي باش نكري لا مارك ديالي، ونتمنى ان شاء الله يكون عندها لو سوكسي وتنال اعجابهم.
كنشكركم كلكم وسورتو المشاهدين ديال مجلة سلطانة على الاهتمام ديالكم، وكنحييكم. معكم سناء مبتسم. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا جيم.